شدوا بعضكم. ايدينا وحدي يا ستي والله ايدينا وحدي. ما ودعتكم رحلة فلسطين، ما ودعتكم. ما بنسى أرضي في قلبي والله ما بنسى أرضي. عوارك صيني لست بالحبر، عوارك صيني. بكتب بدمي حبك يا بلادي، بكتب بدمي. يا فلسطيني عني زرالك يا فلسطيني. لا لا تنهمي راسك بالعالي، لا لا تنهمي. يمكن مش بإيدك إنك ترفع الظلم عن أهل غزة، لكن بإيدك إنك تقاطع كل البراندات اللي أرباحها بتروح لإسرائيل، وبدليل إن لما في ناس قطعتها الأسهم بتاعتها نزلت. ما تشاركش في تمن رشدهم.